سلام الاخوات، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، دائما وابدا بخير يا ربي. اليوم جيت لكم بواحد التبريمه زوينه. الاخوات اللي باغين التبريمه، انا جبت لكم هاد التبريمه زوينة وصحية. كنحتاجوا الورد وكنحتاجوا العرعار وكنحتاجوا الحنة. كنحتاجوا الحنة هي مدقوقه، داقينها ومشطينها. كنحتاجوا الشبه حتى هي خصنا ندقوها. كنحتاجوا الكبريت. الكبريت راه مفيد للبشره ضد الجراثيم. وكنحتاجوا الحب رشاد واتاي، اتاي حب ديالنا اللي كنشربو. وكنحتاجوا واحد المعيلقه صغيرة ديال ال décapage. وكنجيب واحد الكاسرونه مختصة في هاد المواضيع هذه، كنديروا فيها اتاي والحب رشاد وكنديروها تغلى حتى كتغلى مزيان. داك حب رشاد كيطلق داك الهلام ديالو. كنسخنوا الورد وكنسخنوا العرعار، كندقوا المكونات مزيان في المهراز. كنضحك معاك، دقي الا بغيتي تدقي في ال Moulinex دقي، انا دقيت في المهراز، عجبني الحال ندق في المهراز فدقيت فيه. كنحاول نتفكر الجداوات والامهات اللي كانوا كيديروا هاد الوصفات الطبيعية. انا عندي المهراز في الدار فقلت ندق فيه. كنصفيو دوك الاتاي وحب رشاد، كنصفيو داك الميها ديالهم باش غنخلطو. كنصفيوها وكنحكو شوية باش يهبط مزيان داك الهلام ديال حب رشاد اللي حنا عندنا به الغرض. كنصفيو مزيان، كنبركو عليه بشي معلقه. كنجيبو الحنة كنديروها في واحد الجبيبينيه اللي غادي نخلطو فيها التبريمه ديالنا. انا خلطت الكبريت مع الشبه ملي دقيتهم شططتهم خلطتهم مع بعضياتهم. هذه معلقه كبيرة، ما بين معلقه صغيرة ديال الشبه ومعلقة صغيرة ديال الكبريت، عطوني معلقه كبيرة. هذا الورد والعرعار تا هما خلطتهم، دقيتهم وخلطتهم. الكمية اللي كانت عندي انا درت كمية ديال تكفي لشخصين، انتي ديري القياس ديالك. درت هنايا جوج المعالقات ديال ما ورد، باش كنديرو مع التبريمه. وهذه معلقه ديال الماء ديال ال décapage، هذه داك الماء ديال ال décapage معلقه صغيرة. وهنا غادي نخلطو. دابا غادي نخلط هاد التبريمه ديالي. جبت داك الماء ديال اتاي وحب رشاد وغنخلطها مزيان حتى ما يبقاو فيها لا كتل لا والو. كنخلطها مزيان، الا بقى خاصها كنزيدو فيها شوية ديال الماء ورد، وماشي مشكل الا بقات قاصحة نزيدو ماء سخونة. كنخلطها مزيان صافي. كنديروها في شي قريعه ديال الزاج وكنسدو عليها قبل ما نستعملوها. كنديروها في شي 3 سوايع ولا 4، كنوجدوها وكنخلوها كما قلت لكم ديروها في قريعه ديال الزاج ولا قريعه عندكم كما كانت، وكتخليوها واحد 4 السوايع حتى كتطلق ديك العريوسه ديالها ويتناغموا المكونات مع بعضياتهم وكترطاب مزيان عاد باش كتستعملوها. مع السلامة.